كذلك لملاقاة منتخب قوي ومنتخب بافانا منتخب جنوب افريقيا. صحيح بان المنتخبين تمكنوا من التاهل الى نهائيه كاس افريقيا، ولكن لابد من تحقيق نتيجه الفوز، خصوصا بان الكل الان اصبح كيساعد بشكل كبير للمنتخب الوطني المغربي. على مستوى الارقام، على مستوى الاحصائيات، نذكر بان المنتخبين تقابلوا في كافه المناسبات كلها كانت رسميه. لم ينهزم المنتخب الوطني المغربي. اول مواجهه كانت كاس افريقيا 2013 بجنوب افريقيا، هدف لمثل هدف كان ديال يوسف العربي. المنتخب المغربي كان خرج من دور المجموعات وغنى اقصى الراس الاخضر، ثم تصفيات كاس افريقيا 2017 بالغابون، حيث كان الراس الاخضر نذكر بانه يحتل الرتبه الاولى في افريقيا في تصنيف الفيفا. الفوز كان في برايا 1-0، كذلك هدف يوسف العربي من نقطه الجزاء، وبمراكش الفوز بهدفين للا شيء. هدف كان من نقطه الجزاء كذلك يوسف العربي سجل 4 الاهداف امام المنتخب المغربي. نوصل رفع الكره، فرصه تدخل الدفاع لدوس سانتوس، مشى الكره بالجهه اليسرى، هناك تسليقه مع طريق بايرن ميونخ وفرصه لهدف المنتخب المغربي. عبد الرزاق حمد الله كان بامكانه وضع كره في الشباك امامنا مهاجم الاتحاد جده السعودي، واللي حقق كذلك معه لقب الدوري والسوبر. عبد الرزاق المغربيه لكره القدم الذي يحضر هذه المباراه، رفعت الكره داخل منطقه الجزاء. قليله خطيره هذه المحاوله، لازم خروج محمدي، خروج الكره المغربيه مع الانديه الوطنيه. فريق الوداد اللي كان قريب من الفوز باللقب، ولكن على اي النتائج اللي حققها فريق الوداد كانت ممتازه. الكره بمحاوله خطيره بواسطه ريان مينديز، تسديده وبرا جانبا، محاوله شكلت خطوره، تسديده ديال اللاعب ريان مينديز. الثالثه تلعبت الكره دائره داخل منطقه الجزاء، فرصه هدف، فرصه حمد الله، تمريره فرصه لبدايه المنتخب المغربي. سفيان بوفال محتفظ الكره، كيحاول مرات رفعت الكره، فرصه واتجاه عمران لوزه، فرصه لبدايه المنتخب الوطني المغربي. ثبات الكره في القائم الثاني، دائما البحث على العميد ريان، كان عنده تاثير كبير. حميد صابري حمد الله حكم كيقول ضربه مرمى في الوقت كانت المطالبه. هذه فرصه تحول فرصه لبدايه المنتخب المغربي. حكيم زياش لسفيان بوفال كان بامكانيه التمرير عند عبد الرزاق حمد الله. سفيان امربط، ولكن اذا سنتابع هذا الخطا، لعبات الكره بعيده كل يكسبوا تجربه وخبره، وفرصه فرصه الهدف تضيع تسديده قويه لعمران لوزه. الكره تمر جانبا من القائم الايسر لمرمى الحارس ديال زوزيمار، كانت محاوله تسديد المرمى، يبقى كذلك حل من الحلول من اجل الوصول للشباك وتسجيل هدف. لاحظوا تسديده قويه لو مشات للشباك، لو مشات للمرمى. منتخب الوطني سفيان بوفال، تمريره مره اخرى عند حمد الله شو يعمل محاوله خطيره، يبدو تكون كانت تغطيه امام ريان مينديز. تنفيذ لعبه الكره دائريه، فرصه راسيه والصغرى بطاقات كانه تقدم نتائج على اعلى مستوى، وهذا ما اعطى الثمار ديالو. تابعنا منتخب ما كانش مساحه التسديد. العوده ديال العير يتنفذ هذا الخطا بالفعل. صابري هذه فرصه لبدايه المنتخب المغربي، وعمران فرصه الهدف طبيعي من عمران لوزه. اعتقد انه كان عنده حل اخر انه يمر. ممتازه عند بوفال، سفيان بوفال من جانبنا. حكيم زياش يسعى لتنفيذ لعبه الكره في القائم الثاني. سفيان بوفال، خروج الحارس، فرصه الحكم كان خطا. حكم محمد كيتا المالي يعلن الخطا. دائما عبد الحليم صابري شو يعمل حتى وقعت الميدان انه يقود الفريق. هذه فرصه خطيره ومرات جانبا. محاولة خطيرة لفائدة منتخب الرأس الأخضر الذي يسعى لتنفيذ هذا الخطأ. لعبت الكرة طويلة تيجي لاعب عمران لوزة، تاعته فرصة الانفراد اللي كان مع الحارس ديال جوزيمار. لعبت الكرة بسرعة، تابعوا حكيم زياش مباشرة لدي المرمى، مشات بسنتيمترات. محاولة ممتازة لفائدة المنتخب الوطني المغربي بواسطة اللاعب أندريت على مستوى الجهة اليمنى. خروج حارس شاف الكرة، حذري خروج منير محمدي، ممتاز منير محمدي، تدخل في المكان والتوقيت مناسبين. محاولة شكلت خطورة على دفاع المنتخب الوطني المغربي. أمامنا منير محمدي
عند اللاعب حكيم زياش بعد التسديد تسديده الكره التقطت احد اللاعبين وتحولت لي الزاويه. حكيم سفيان رفع الكره، تدخل وابعاد الكره من طرف هذه فرصه حكيم زياش فرصه الهدف جهه اليمنى لسيميدو، رفع الكره داخل منطقه الجزاء الراسي عند اللاعب نصير شاد يعمل دائما فرصه تسديده ولكن بعيده من نصير المزراوي، ولكن التمريره ديال حكيم زياش كانت بطريقه ممتازه، انطلاقه والتصنيف. تمريره طويله من عمران لوزه، فرصه وصلتش الكره ليوسف النصيري، محاوله كانت ممتازه لفائده المنتخب الاوروبي. اشرف حكيمي داخل منطقه الجزاء، هذه فرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي. كره طويله سيميدو لساندرو، تسديده اتلتيكو مدريد تبغي المحاوله. اشرف حكيمي فرصه اشرف حكيمي عرفش واش بغى يسدد مباشره لمرمى انه يبحث على يوسف النصيري اللي كان في القائمه التالي. تعطيه هذه الفرصه وهذه المحاوله من المنتخب الوطني المغربي في الوقت اللي هناك فرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي. تدخل وابعاد من لاعب تياغو، لاعب اللي كيسدد تسديده